خوت السلام عليكم ورحمة الله. بعد ما بت البارح في ايمو زايدة وتانا جيت لواحد البليصه، انا سولت عليها، قال لي كاين واحد البلاصة زوينة بغيت نريح فيها سميتها تيزكي. كاين واحد الواد دايز من هنايا، صراحة بلاصة زوينة فيها الكالم الهدوء ما شاء الله. منظر زوين. حتى واحد الكلب راه كيتبرد من قبيلة هو تابعني، ها هو قبيلة مسكين تا هو كيتبرد كقرو الصهد. كاين الحرارة تبارك الله تكون واحد 38 درجه الصباح، دابا 38 درجه. الحمد لله على كل حال. واش نمشي نجيب الذرة من هنا؟ كاينه واحد العقيبه وانا عندي شي حوايج خفيف زقوليه، غنحاول ندوز من هنا. والله بسم الله. هاد البلاصة ديال تيزكي راه فيها صحاب الماكلة، الا خصكم ماكله، عصير، قهوة، طاجين. Café Momo Café Momo avec ton frère. Avec son frère. صافي. صحة والراحة. بغيتو اي حاجة راه كاين هنايا، كان عنده قهوة، طاجين. مرحبا. ما كانش réclamation، ما كانش. الحمد لله اللهم لك والشكر. الحمد. المهم الحمد لله. الحلال مزيان. الله يجازيك بخير. انت هضرتي دابا الحلال ولا يكون قليل الحمد تكون فيه لله. البركة. عايشين وليدات، عايشين حنا الحمد بخير، لله. ما تبعنا حد، ما تبعين حد. هذا فضل من الله. الحمد لله. ها الفطير ديالي، زيت بلديه والخبز وعصير ليمون. ها فين مخيم انايا، ما تما جيت الشلال وخيمت ديك البلايصه. مرحبا بكم في تيزكي. بالصحة. يعطيك الصحة. بالنسبة للطريق ديال تيزكي معروفة، المهم الدوار ديال تيزكي توصل ليه، تدخل غير الدوار يبقى يبان لك la flèche، اسهم بالزرق دايرينهم من الدخلة ديال الدوار حتى لعند la vallée، حتى للبلاصه اللي فيها العمان. منطقة زوينة صراحة هنايا. واحد العقربه هذيك حلا ياك؟ لا حلا. هذه دابا واحدة اخرى عاوتاني. دابا المرة الثانية نلقى العقرب. هذه الله ضرب. هذه هي الثالثة. هذه طلبوا الله السلام. هذه خصها تموت دابا ياك؟ ها؟ انا عندي انا عندي ال tatouage ديالهم هو اللي لا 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 لا، اش غنديرو بهذا الشيء؟ هذه بنادم. هذه بنادم دايرة خطر، هذه سامة، هذه ضرب بنادم تقتلو. غادي اللهم انحرف. هي.